كانت طالعه في ال site الفيفا. صعيب ولا هذوك جابوا دوك البوليس، دوك السيميل تاعهم، راسهم مقرص، لابسين دوك الكاسكات ومقرصين، وهازين واحد العصيه ما عمرني شفتها في حياتي. حنا عندنا العصيه في المغرب طويلة وفيها واحد القبضه، وما عندهم العصيات فرعون دايرة بحال علامات الاستفهام، تيجبدك بها كي المخطه. قسما بالرب اول مرة تنشوف عصية بحال هكا. ما قدروش هذاك الزحامي، ما قدروش داك الزحامي contrôler ويبداو تيرشوا lacrymogène على بنادم، ويبدا بنادم تيشد عيني عاد رجع بنادم. يعني هنايا الغلط فاش وقع الصداع تحبسوا التيكيات، صافي هنا تحبسوا التيكيات، قالوا stop. يعني هنا خوتنا راه باقي بيفرقوا. كاين اللي سمعت انا واحد ال page قال لك 50 تيكيه، قسما بالله الا عاد شحال تاع التيكيات تفرقوا. ماشي مشكل، بقيت جالس ما لقيت ما عندي شي سومه، تنقول اخويا ما عنديش. جا واحد الشخص كي تنقول لكم عند الله، قال لي هكا واحد l'enveloppe فيه ticket، قال لي انت يسير في حالتك. انا ما نمشيش في حالتي حيت normalement ما كاينش اللي غادي ينقل المعلومه، كاين اللي ينقل المعلومة غلطه. الدراري بحال دابا المسرح قال لك راه فيه التفرق، راه المسرح الناس مساكن هي قاعدين تيتسناو les espoirs. لقيت الناس قبيلة مساكن حدا l'hôtel، الناس مساكن جيعانه بتدخل، الناس مساكن ما عندهاش، وحاس بهم. علاش؟ حيت انا واحد منهم، انا راه يدار الله ليا الله تاوت الخير. الناس مساكن غدا داخله باش تشجعي فرقتها، وحاس بهم. اول واحد حاس بهم هو انا. لا ما عنده، شوف ما نقدرش نلومو حيت كنا هنا جايين نفس الهدف بغينا نشجعوا الفريق ديالنا، والله ما نلومو. وتحية لكم اخوتي، وانتم هما الرجال ديال بصح، وانتم هما الجمهور ديال بصح اللي شوف ما عرض عليكم لا هادي ولا هادي، وجايين تحرروا وراقكم بصح. والله اخوتي لا شوفوا خطوة على خطوة داكشي، شوف تتمحى لكم سيئه وتتزاد لكم حسنه قوية، حيت دابا نتوما تتخدموا والله العظيم. وتنشوف انا مساكن تيتقاتل بنادم تيسول هذا، كاينين الناس الله يعمر هذا وراه غادي يسهل الله وغادي ندخلوا كامل. هادشي غادي يبقى يتعاود، تتبقى في الرجوله، ماشي مشكل. الحاجة اللي ما عجبتنيش وطرات في بلاصة اخرى، كان واحد خونا تيفرق الوراق، جا واحد السيد ولا واحد البرهوش ما عرفتش انا منين، مخر لي carnet فيه اكثر من 200 تيكي هاك، قبضوا ليه مخرو. تنقول لك خونا عفط رجليه تيصرفقوا ليه مع ودني، غبر غبر خونا هرب ليهم. راه دابا ماشي يقلبوا عليه ولا ما داك الحماق. شوف carnet ديال التيكي قدا وكدا كي دار طمخرو منين طن ما عرفتش. اجي راه هادشي راه يقولوا لكم بنادم اللي كان في البلاصه، نعاود لكم انا داكشي اللي طاري في البلاصة اخوتي، قسما برب الكعبة ما تنحرف لكم والو. ناض الروينه ناض الصداع، جاو البوليس فرتكو الجوقه، تهدات القضية. انا كنت جالس مع عليا ما بيت، يعاود يجيني واحد خونا، اي الدراري مساكن بيناتهم اللي تجي معلومة تعطيها الاخر. عيط قال لي يا ودي راه شوف راه بحال والو، راه غادي يمشيو غادي يكملوا الفراق في قطر، فهمتيني؟ جميع فهمتي كان بودريقه هو شي يفرق الوراق. انا كيعيط عليا درت story قلت للدراري سيروا القطاره حيت انا دبرت على ticket، فهمتي؟ ولكن واخا دبرت على ticket المهمة تاعي ما سالاتش، donc باقي انا ما بلغتش المعلومة بانه بنادم خصو يمشي حتى هو يقبض ال ticket ديالو بالرجوله، فهمتي؟ باش نجيكم نيشان، فهمتي ال plan؟ المهم قلنا قطر اخويا، مشاو لتما عاوتاني يلاه بداو تيفرقوا في الاوراق، وقع الهمج ويتعاودوا يتحبسوا الاوراق اخوتي. هادشي اللي كاين صافي. دابا راه دابا حبسوا هما ما عارفينش دابا هما اش بيديروا. الناس اللي كاينين في قطر راه ما غاديش يكون التفرق اليوم. هادشي اللي في راسي انايا تنجيكم من الاخر. يعني اخوتي كي تيقول لك غدا ما عرفتوش ملعب الجنوب ولا ما عرفت داكشي، انا ما عرفتش فاش غادي تجيني شي information sûre غادي نقولها لكم. حاجة وحده اللي نقدر نقول لكم اخوتي هي تجنبوا ال marché noir، ما تشريوش من شي واحد دوك الهنود وداك الشيء. خلي هذيك التيكيه خليه هو يعلقها في بيتو souvenir ويكادرها ويجي لها الدجاج، ولا خليه يصيفطها عندهم النيبال ويصيفطها عندهم تما شغلهم هذا. والمغاربة اللي تيبيعوا تيكيه مثلا ساويه مثلا واحد الثمن صغير وتعطيك خاطرك تحشيها لواحد الانسان بثمن كبير، انت راه ما مغربي ما تلعبها. ياسر اخويا شجع الصبليون ما تشجعش معنا المغرب. من تشوف مغاربة مساكن تيتقاراو وتيتقاتلوا باش يدخلوا وتعطيك خاطرك تبزنس مع مغربي، انت راك ما راجلش. السلام عليكم. وما عرفتش علاش الناس ماشي solidarité خصوصا في هذه اللحظة هادي، حيت هاد اللحظات هادو هما تتبانوا الناس اللي تيعشقوا المغرب وتيبغيو بلادهم وولاد بلادهم. انا راه تنبغي المغرب والمنتخب وولاد بلادي، حتى المغاربة هنا مساكن اللي جايين من جميع انحاء العالم باش يشجعوا هاد اللعيبة. هذا نقول لكم هي اللي كاين بالرجوله. تمنيت شي واحد يقول ماشي الاخبار، ماشي بنادم قابض ticket وتيصور story، ولا بنادم قابض ticket وتيجي poste باش تجيب ليه 60000 j'aime. هذيك راه هي الهضرة الخاويه والعياقه ديال 40 ريال، فهمتيني؟ الا دخلتي نتايا فكر بان راه بزاف تاع بنادم ما دخلش، عطي l'information، نصح هذا، قول للدراري هنايا، قول لهم كذا، ماشي صافي خدا الله الغرض. ولكن شوف اراو ما تجريو، اراو ما تجريو، شي الزمن تيفضح، اراو ما تجريو الاخوان، اراو ما تجريو. المهم انا هادشي اللي قلت لكم الاخوان، التيكيات دابا راه حبسوهم بالرجوله. قال لكم normalement غدا قال لك شي ملعب الجنوب بيفرقوا به. الا كانت شي حاجة غادي نحط لكم في story الساعة والمكان اخوتي، والله يسهل على الجميع. غدا راه لعبه المغرب تتسنى منا la force. راه déjà حنا، شوف، انا دابا تنهضر معكم رديت الترعيد الله اخوتي، ما واكل شي حاجة النهار كامل، نهار كامل ما درت ستوريات، ما خرجت، موالفين عليا النشاط، الزو عقلي معمري بالتشيكي. بغيت ندخل نتفرج في بلادي، ما يمكنش لعبه ضد الصبليون وماتش قديم وحساب قديم خصنا نريڨلوه، بزاف ديال اللعيبات وبزاف ديال stress، ونبقى تنخرج نستوري راسي حبابي صحابي، ما يمكنش، ما يمكنش. tant que ما دخلتش، وراه كاع دخلت ولا تفكر في ناس اخرين مساكن ما داخلينش. هادشي اللي كاين اخوتي. اما اللعيبة تاع قبيلة تاع قطر راه يلاه بداو تيتفرقوا الوراق، وقفوا عليها الناس البوليس، وقفوا عليهم البوليس. كان بودريقه تيفرق هو واحد الدري، وقفوا عليهم البوليس، قالوا اش تديروا هنا؟ قالوا ليه واش عندك التصريح؟ قالوا لي لا، راه الزوم تاهم راه يلاه دابا عاد طلقوهم. تنهضر معكم دابا داكشي اللي شفت بعيني، داكشي اللي شفت بعيني، ماشي شي حاجة من الخيال. يعني كانوا بيتفرقوا الوراق تما، عاوتاني ناض الصداع، وكاينين الناس الله يعمرها دار تيشدوا الصف ومساكن بغاو غير الورقة ويمشيو في حالهم، وكاين اخويا واحد الناس الله يهديهم. هادشي اللي نقدر نقول لكم، وسمحوا لنا الناس الكبار والناس اللي مجوجين وبعيالاتهم، حيت العيالات normalement هما اللي خصهم الاولين يتسبقوا، حيت كاين حتى واحد العيالات تا هما الله يهديهم هي الغوات، وكاين الناس مساكن شارفين بغاو، فهمتي، بغاو غير يتعاون معاهم ما لقيناش صراحة الله، فهمتي. وصراحة داك الكم الهائل تاع بنادم كان صعيب تجيري، كان صعيب، وما عرفتش اخوتي اش نقول لكم، الله العظيم زعما الله يسهل على الجميع. وغدا ان شاء الله نتمناو يديروا الحل لجميع المغاربة باش يدخلوا لل terrain. والله العظيم انا براسي غدا راه معيشني عليا لواحد التلفازه ان شاء الله، عارجني عليا لواحد القناة عندهم هنايا، غادي ندوي على هذا ال sujet تاع التيكيات، ونتمنى من الله يجي الله تاوت الخير، غادي يكون live وغادي ندوي حتى انا على اي حاجه، غادي ندوي اي حاجه، انا ما خاسر والو اخوتي. والله يسهل عليكم كاملين، وان شاء الله ديما مغرب الخوت. وهذا الشيء اللي كاين العزاوه، فهمتيني، زعما راه تنقول لكم اللي كاين. انا ما تعتبرني لا influenceur، اعتبرني صاحبك حبيبك خوك، تندوي معاك بحال جالس معاك في الدرب. السلام عليكم، عطيتكم اللاصق، عطيتكم داكشي اللي كاين. كاين شي وحدين تينقلوا اخبار غلطه، كاين شي وحدين تيبقاو تيشرقوا ويغربوا، وكاين شي وحدين تابعين الارقام، الله يهديهم. الارقام راه مرض خطير، الله يهديكم والله يشافيكم من هاد الامراض هادو. هادشي نقول لكم اللي كاين. الله يدوز هاد la coupe du monde بخير وعلى خير. وراه la coupe du monde، كاس العالم عادي سالي باش ما بغيتش، راه حتى انا معاهم يا حسرة تندير الفيديوهات والستوريات، ولكن تنديرهم في واحد الهدف اللي هو تنبي نوصلو، تنبي نعيش معايا بنادم اللحظة اللي تنعيش، ما تنبي نتفاخر على حد، ما تنبي نبوزي على حد، ما تنبي نكثر على حد، اللي فيا يكفيني. هادشي اللي كاين، والله يسهل عليكم اخوتي. سلام. هادشي اللي كاين باش نجيكم من الاخر وباش ما نتسماش انا اللي خايب، تنعاود لكم غير اللي كاين. المهم انا باش ما كان شي خبيرة كان شي لعبه غادي نقول لكم غدا شنو هو ال plan. بقاو معنا على قرصة الدراري، ولا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي اللي كان، الله يسهل على الجميع. شكرا لكم الدراري بزاف وتحية لكم، وان شاء الله نتمنى الله يجينا تاولت الله تاولت الخير. بانوا عندي شي تيكيات الدراري، راه غادي نقول الدراري بلا story بلا والو، تلاقيت معاه في ال terrain انا نعطيها ليه بلا شوية بلا والو. وكان شي معلومة وصلاتني ولا عيط عليا شي واحد لقى نيت هاد الليلة هادي ولا طرا شي plan ولا شي واحد بيعطي شي حاجه، نقول غير هو بعدو على السوق السوداء العزاوه. بالكم شي واحد يقول لي سير ولا نقول ليه نجيك l'arrivée، كيفاش نقول ليه راه فيها هنا ديري لها غرامة هنايا وديري لها الحبس. باش نقول لكم اللي كان جا عندكم شي مغربي لا عنده وجهه ويقول لك زيدني، احشومه والله الا حشومه. مغربي شديتيها بثمنها، بيعها لخوك بثمنها، فينا هو المشكل؟ وكلشي يدخل. راه غدا خصنا الجمهور، هادشي خصك تعرف، راه حنا دزنا المجموعات دابا صافي قجينا الغرض. دابا غدا لما كانش الجمهور ديال بصح وما كانش التشجيع ديال بصح خصوصا مع الصبليون، راه تما فاش قالت احد. داكشي علاش انا بغيت اكبر عدد ديال الجمهور يدخل، حيت الجمهور غدا عنده واحد الاهمية اللي اكثر من الاهميات الاخرين اللي كانوا في الماتشات الاخرين. هذا ماتش مهم عندنا بزاف، حيت الا دزنا فيه ان شاء الله وكتب لنا الله دزنا فيه، راه ماشي غادي نعيشوا، راه 40 مليون نسمه مغربي غتفرح. شو شحال من نفس غتفرح، شو شحال من قلب يفرح، شو شحال من واحد يخرج، شو شحال وتاريخي داكشي غيبقى للتاريخ. راه حنا عندنا الزهر الخوت اللي تيعيش في هذا الزمن وتنعيشوا هذه الحقبة ديال هذا المنتخب اللي جمعوا مدري الركراكي اللي تيفرحوا فينا، ونعاودوا هذا الشيء لولادنا. واخونا السلام عليكم خونا، تذاقنا هادشي ديال المهم العزاوه، هادشي اللي كاين. تحية لكم، شكرا لكم الدراري. انا بغيت نقول لكم الى هادشي اللي كاين، تحية لكم. الا كانت شي حاجة نحطها لكم في story. طلعوا لي في راسكم، تصبحوا على خير. ديما مغرب، نعسوا ليا مزيان، خويو راسكم من stress. وشوف، قل لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. هادشي اللي كاين. شوف، انت تريد وانا اريد والله يفعل ما يريد. السلام عليكم الاخوان، طلعوا لي في راسكم، ربي كبير. تحية لكم الاخوان، الله يسهل على الجميع. اللي ما عندوش تيكي الله يسهل لكم الاخوان. تحية لكم، صبحوا على خير، وغدا ان شاء الله راه تابعنا نهار طويل. السلام عليكم، تحية لكم الاخوان.